السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، كي دايرين؟ مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا في صحة جيدة. بالنسبة للموضوع د هاد الحلقة، موضوع مهم بالأخص للناس يعني المبتدئة أو للناس اللي عاد باغيين يديروا هاد المشروع وباغيين يعرفوا واش هاد المشروع يعني فيه شي ربح أو لا لا. في هاد الحلقة هادي إن شاء الله غادي نحسبوا وغنعرفوا شنو غنصيروا على هاد الأرانب من النهار اللي تزادوا إلى حتى النهار اللي غنبيعوهم، وغادي نعرفوا واش هاد المشروع مربح أو لا لا. وزائد غادي تعرف حتى الكمية د العلف اللي خصك تبقى تعطي الأرانب ديالك، سواء الصغار أو الأمهات أو الذكور. يعني في هاد الحلقة هادي إن شاء الله غادي تعرف واش هاد المشروع فيه شي ربح، غادي نحسبو وغادي نعرفو واش فيه شي ربح أو لا لا. زائد غادي تعرف حتى الكمية د العلف، يعني شحال خصك تعطي العلف لأي أرنب عندك في المرنبة، سواء الصغار أو الأمهات أو الذكور. بسم الله الإخوان، نبداو على بركة الله. مثلا إخوان، عندنا 5 تاع الإناث، وانت رقم 1، وانت رقم 2، وانت رقم 3، 4، 5. هادو إناث زائد الذكر. تا الذكر غادي نحسبوه معاهم، غادي نحسبولو الصيار ديالو تا هو. كما كتعرفوا الإخوان، بالنسبة للقنية كل وحدة وشحال كتولد، كاينة اللي كتولد 13، كاينة اللي كتولد 10، كاينة اللي تولد لك غير 6. المهم كل وحدة وشحال غتولد. حنا غادي نديرو الحساب ديال كل وحدة عندها 8 ديال الفراخ. هادي مثلا 8، هادي 8، هادي 8، هادي 8، هادي 8. مثلا هادي 13، الأخرى والدة 6 أو 5. المهم شي تيعوض شي. حنا غنديرو الحساب ديال كل وحدة عندها 8. هاد المرحلة هادي كل أنثى والصغار ديالها ب8 من النهار الأول غادي تعطيها 150 غرام ديال العلف، 150 غرام هي والصغار ديالها من النهار الأول اللي غيتولدو فيه هاد الصغار هذا، المدة ديال 15 يوم. 15 يوم تمشي معاهم لمدة 15 يوم، كل نهار 150 غرام. هادي 150 غرام، هادي 150 غرام، أخرى كذلك، كلهم هكا 150 غرام، 150 غرام. إلا الذكر اللي غادي تعطيه 100 غرام، ذكر 100 غرام دائما، ما غتغيرلوش هاد 100 غرام ديالو. هاد المدة ديال 15 يوم غتكون كل أنثى كلات يعني 150، غنضربوها في 15، المدة تاع 15 يوم هادي 150 غرام في النهار، والمدة 15 يوم غتكون كل أنثى كلات لنا 2250 غرام، 2250 غرام. هادي كذلك، هادي كذلك، هادي كذلك. زائد الذكر غيكون كلنا في ديك المدة 15 يوم، غنضربو 100 في 15 غتعطينا 1500 غرام، 1500 غرام. يعني هاد 2250 غرام هي جوج د الكيلو وميتين وخمسين غرام، جوج د الكيلو وميتين وخمسين غرام اللي غتمشي في المدة نتاع 15 يوم. فاش غنجمعو هادشي كامل ديالهم هما كاملين، هاد 2250 غرام زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد الماكلة ديال الذكر، غتعطينا 12750 غرام، اللي هي 12 كيلو، 12 كيلو غرام فاصلة 750، يعني تقريبا 13 كيلو. هادي الماكلة اللي غتنكلنا المدة نتاع 15 يوم في هاد الصغار مع الأمهات ديالهم زائد الذكر، مدة 15 يوم، مدة 15 يوم. من بعد هاد المدة نتاع 15 يوم الإخوان، شنو غادي نوليو نديرو؟ غتولي تحسب كل فرخ عندك. غتزيد له 15 غرام، كل فرخ غتعطيه 15 غرام زائد 150 غرام ديال الام. هذه من بعد المدة نتاع 15 يوم غتولي كل فرخ غتعطيه 15 غرام اللي هي 8 د الوليدات. شحال غادي ياكلوا لنا؟ غنضربو 15، غتضربها في 8 اللي هي 120 غرام، يعني 120 غرام ديال الوليدات زائد 150 غرام ديال الأم اللي هي 270 غرام لكل أنثى. يعني هذه 270 تاع الأنثى واحد، هادي عاوتاني تا هي كذلك 270، هادي 270، هادي 270، هادي 270. الذكر 100 غرام، 100 غرام. فاش غنجمعو يعني العلف ديال كل أنثى والصغار ديالها اللي هي 270 غرام ديال 5 د الإناث زائد 100 غرام ديال الذكر، كتعطينا 1450 غرام، يعني هي كيلو و450 غرام. هادي في اليوم، هادي في النهار، هادي في اليوم غادي ياكلو لنا 1450 غرام اللي غيوليو ياكلو من بعد المدة تاع 15 يوم. على كل نهار غتمشي معاهم بهاد ال système هذا، غتمشي معاهم المدة تاع 5 ايام، يعني هادشي غتضربو في 5 لمدة 5 ايام غتمشي معاهم بهاد 270 غرام لكل أنثى. في المدة تاع 5 ايام غادي ياكلو لنا 7250، 7250 غرام اللي هي 7 الكيلو و250 غرام. هادي في مدة 5 ايام، مدة 5 ايام غياكلو لنا هاد 7250 غرام. يعني هادي زائد هادي باش غنعرفو شحال مشات لنا في هاد المدة نتاع 20 يوم، 15 يوم زائد 5 ايام. هادي زائد هادي كتعطينا 20000 غرام، تساوي لنا 20000 غرام اللي هي 20 كيلو، اللي هي 20 كيلو. دابا في هاد المدة د 20 يوم مشات لنا 20 كيلو ديال العلف. من بعد هاد المدة هادي شنو غادي تولي دير؟ غادي تولي عاوتاني كل فرخ غتزيد له 5 د الغرام، يعني كل فرخ غتولي تعطيه 20 غرام، ما تبقاش 15 غرام، غتولي 20 غرام على كل فرخ. يعني 20 في 8، 20 في 8 كتعطينا 160 غرام، 160 غرام. هادي ديال الفراخ، ديال كل فراخ ديال كل أنثى وحدة، زائد 150 ديال الأم. هادي على كل أنثى غتاكل هاد النسبة هادي، وهاد الشي غتمشي عليه على 5 ديال الإناث زائد الذكر. ما تنساوش 100 غرام ديال الذكر. وغتمشي معاهم عاوتاني بهاد النسبة هادي، بهاد الكمية لمدة نتاع 12 يوم، مدة 12 يوم. كل نهار غادي تعطيهم هاد الكمية هادي 150 غرام زائد 160 ديال 8 د الفريقات. عاوتاني النتوة الثانية كذلك، النتوة ملي كتجمع هادشي هذا كامل كتعطيك 19800، 19800 غرام اللي هي 19.800 غرام كيلو غرام، 19 كيلو فاصلة 800 غرام. هادي مدة نتاع 12 يوم. دابا هادي زائد هادي، يعني ديك 20 يوم اللي دازت الأولى زائد هاد 12 يوم هذا غادي نحسبو عاوتاني هادي زائد هادي باش نجمعو ال salaire ديال هاد المدة كاملة هادي، يعني هادي زائد هادي كتساوي لنا 39,800 غرام، اللي هي 39 كيلو غرام فاصلة 800 غرام. 39 كيلو اللي مشات في هاد المدة نتاع 32 يوم، بالذكر بالخمسة د الأمهات بالوليدات. هادي هي الكمية اللي تنكلت. دابا هنا في هاد اللحظة هادي غادي تفرق الوليدات على الأمهات ديالهم، يعني مرحلة الفطام، غادي تفطمهم على الأمهات ديالهم. عندنا 40 فرخ، يعني 8 في 5 هي 40، 40 فرخ. هادي اللي دابا فطمناها. دابا هنا غدوز لمرحلة التسمين، يعني هاد الفريخات غادي تسمنهم. شنو دابا الكمية د العلف اللي غتعطي لهادو؟ كمية د العلف هي كل فرخ غتعطيه 30 غرام، يعني 30 في 40 فرخ، في 40 فرخ اللي هو هادو، غتعطينا 1200 غرام، اللي هي كيلو وميتين غرام، هي كيلو وميتين غرام، كيلو وميتين غرام. هادي في اليوم، هادي الكمية اللي غتبقى تعطي لهاد الفريخات في اليوم. بالنسبة لهاد ال système هذا غتمشي معاهم لمدة نتاع 10 أيام، ها هي في 10 أيام. اللي هي 10 في 1200 كتعطينا 12,000 غرام، اللي هي 12 كيلو غرام. دابا هادي الكمية اللي غتنكل في المدة نتاع 10 أيام. لمدة 10 أيام كيف ما قلنا غادي تمشي 12 كيلو غرام اللي غتصير عليها. بالنسبة ل10 أيام الثانية غتمشي معاهم نفس ال système، غير هو غادي تولي كتعطيهم 40 غرام، 40 غرام، ما غتبقاش 30 غرام. عندنا 30 غرام في 10 أيام الأولى، وفي 10 أيام الثانية غادي تولي تعطيهم 40 غرام، يعني 40 غتضربها في 40 لمدة 10 أيام غتمشي معاهم. باش ما نطولش عليكم في الفيديو، المدة نتاع 10 أيام غتكون تنكلات لنا 16,000 غرام، اللي هي 16 الكيلو. عاوتاني 10 أيام الثالثة، 10 أيام، 10 أيام الثالثة نفس غادي تزيدهم 10 د الغرام، يعني بحال كل نهار بغرام، كل 10 أيام غادي تزيدهم 10 د الغرام، غتولي كتعطيهم 50 غرام، وهي في 40 كتعطينا المدة نتاع 10 أيام 20,000 غرام، اللي هي 20 كيلو. دابا 10 أيام الأولى عطيناهم 12 كيلو، 10 أيام الثانية 16 كيلو، و10 أيام الثالثة 20 كيلو. دابا غادي نجمعو هادي زائد هادي زائد هادي، يعني هاد المدة تقريبا تاع شهر غيكونو كلاونا 48,000 غرام، اللي هي 48 كيلو، 48 كيلو غرام. دابا هاد 48 كيلو غرام غنجمعوها مع هادي المرحلة الأولى، يعني هادي زائد 39 كيلو غرام فاصلة 800 غادي تعطينا 87.800، 87 كيلو، 87 كيلو. 800 غرام. هاهي دابا هادي هي الكمية اللي مشات لنا في هاد المدة تقريبا تاع شهرين ونص. كاين اللي غادي يكون كيقول دابا والامهات في هاد اللحظة هادي ديال التسمين شنو كنعطيوهم؟ يعني هاد الشيء، هاد الحساب هذا اللي كنحسبو ديال هاد 40 فرخ، شحال غنصيرو عليهم من نهار اللي تزادوا وهما مع مواتهم. الصيار كيتحسب ديال مواتهم عليهم هما من نهار اللي تزادوا الى حتى النهار اللي غادي نبيعوهم. دابا هنا في هاد اللحظة هادي وصلنا باش اننا غادي نبيعوهم، يعني الامهات ديالهم في هاد اللحظة هادي انت اللي كتكون كدير التسمين لهادو راهم كيكونوا محسوبين على الفرخ اللي راهم عندهم في هاد اللحظة هادي، راهم والدين عاوتاني الامهات ديالهم. يعني داك الحساب ديال الفرخ الجيل الثاني غتحسبوا نفس الحساب اللي حسبتيه هنا، غتحسبوا على داك الفريخات عاوتاني الاخرين. باش دابا كاين اللي راه تيقول والامهات في هاد اللحظة شنو غنكونوا كنعطيوهم؟ الحساب ديال هاد 40 فرخ هو هذا، والامهات ديالهم في هاد المرحلة هادي اللي كتكون كتسمن هادو راه كيتحسب على الوليدات اللي عندها النيت دابا. غتمشي معاهم عاوتاني من هاد الحساب هذا غتولي تبدا عاوتاني. المهم نكملوا الاخوان الحساب ديالنا. دابا هاد 87.800 غرام، هاد 87.8 كيلو غرام، يعني بشحال غادي طيح علينا هاد الكمية؟ هادي كمية العلف بشحال غتقام علينا بالفلوس؟ مثلا انا في المنطقة ديالي العلف كنشريه ب5 دراهم، 5 دراهم، يعني هاد الشي هذا غنضربو في 5 دراهم اللي هي 439 درهم. دابا هادي هي الفلوس اللي صيرت على هاد الفريخات، على هاد 40 فرخ من نهار تزاد الى حتى وصل الثمن ديال الوقيته اللي غادي نبيعو فيها. دابا حسبنا شحال صيرنا، 439 درهم. دابا غندوزو للبيع. فهاد السن هذا ديال هاد القنيات هادو غادي تبيعهم ما بين 60 درهم، 70 درهم الوحدة. حنا غادي نقولو 60 درهم، حنا نديرو 60 درهم، 60 درهم الواحد، يعني هما 40. غنديرو هاد 60 ونضربوها في 40 اللي هي 2400 درهم، 2400 درهم باش بعتي هاد الفريخات هادو. هذا هو الثمن باش غتكون بعتي. دابا هاد 2400 درهم غنقصو منها ناقص هاد الثمن هذا اللي هو 439 درهم، يعني غنقصو منها الثمن د العلف، غتبقى لك 1961 درهم. هذا هو الربح ديالك ديال 40 فرخ. حيدتي منها الماكلة ديالك، هادي باش بعتي، هادي باش صيرتي، هادي اللي بقات لك. يعني وداك ممكن يعني تخرج واحد 300 درهم او على حال كل واحد وشحال. بالنسبة كاين اللي كيعطي فيتامينات، كاين اللي كيزيد، كاين اللي كيشري مضادات السموم كيعطيها لهم دائما. كاين بزاف بزاف ديال المسائل تقدر تشريهم من هاد وراه غادي يبقى الخير. المهم هادي هي الخارج ديالنا الاخوان. هادشي هو الحساب ديال هاد 40 فرخ من نهار تزاد الى حتى النهار اللي تباع. ونتمنى المعلومة تكون مفهومه ومفيده، وما تنساوش ديروا الاشتراك في القناة الاخوان، وتهلاو في راسكم ان شاء الله، ونتلاقاو في حلقة جديدة ان شاء الله.